السلام عليكم خاوتي، شو تكونوا بخير. جيت اليوم نتحداكم، شكون يعرف اسم الطائر هذايا؟ شكون يعرف la race هذه اللي راهي متواجده؟ على بالي ما كاش اللي يعرفها، صدقوني على بالي ما كاش اللي يعرف الطير هذا واسمه. واللي يعرف الطير هذا، اللي يعرف اسمه، نعطيه له cadeau من عندي مجانا. خلي جوابك في تعليق، خلي جوابك في les commentaires و partager الفيديو معك. خلي بالك كاش واحد يشوف فيديو هذا يعرف اسمه، بالك تكون جرتك مربوحه ولا لا. الي طاق على منطاق يا منطاق. المهم تصوروا هذو هما، درت لكم التصاور تاوعو باش ت préciser bien، parce que الفيديو كان يبان شوية بعيد هكا. خاوتنا ما تنساش خلي بصمتك والسلام عليكم.